السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معنا المدرب محمد بشوية، مدرب اتحاد عنابة. سيدي مرحبا بك. السلام عليكم، شكركم على هذا الاستضافة. ومبروك عليك فريق عريق اتحاد عنابة. يعني نبذة وجيزة عن هذا الفريق اللي أنا راك المدرب تاعو. لا صحيح، هذا الموسم الأول تاعنا مع اتحاد عنابة، وين رانا خارجين من التحضير الرابع على التوالي. إن شاء الله نكونوا في حسن باذن الله. يعني قبل ما نتكلموا على التحضيرات ونتكلموا على الانتدابات، يعني ما هو الهدف الرئيسي تاعك؟ يعني راك مسطروا توصل ليه هذا العام ان شاء الله؟ لا، اولا قبل كل شيء احنا فريق مدينه عنابه، باش نقول لك نلعبوا بور لو مانتيان، فريق كبير. لو بريمير اوبجيكتيف تاعنا باش الفريق يعاود يرجع للمكانه تاعو الاصليه، خاصة بالجماهير تاعو، بالمشاهدة تاعو، بالسمعة تاع الفريق. احنا سعينا باش كان عندنا تغيير، خاصة من ناحية التركيبة البشرية، وين شفنا الفريق تغير حتى 90%، وين عاودنا جبنا لاعبين جدد ان شاء الله، اللي ان شاء الله يكونوا في المستوى. ان شاء الله تكونوا في المستوى. يمكن تعطينا نبذة عن التحضيرات والتدريبات اللي طلقتوا بها منذ بداية التحضيرات الى غاية اليوم، واين وصلتم، وايضا الانتدابات، وايضا العناصر الجديدة اللي في الفريق تاعك، وابرز العناصر الموجودة عندك. لا، واش نقول لك باللي التحضيرات تاعنا كانت تحضيرات بالك مبكرة، وين ما يخفالكش باللي اللعاب عندنا 6 شهور 7 شهور. هذا الوباء هذا اللي خلانا شويه نتاخروا في 6 موا 7 موا، مو سهل. عندنا 4 جروبمون وين جبنا لاعبين، ما جبناش سماوات، ولكن جبنا لاعبين باش نكونوا مجموعه. ان شاء الله رانا نقولوا في الطريق الصحيح. محمد بشوية، واش تقول للجمهور العنابي المعروف بالبونه، يعني واش تقول لهم يعني من هذا المنبر؟ لا، الجمهور تاع عنابه جمهور ذواق ويعرف كرة القدم جيدا. نتمناو بهذا الفريق يعاود يرجع لمكانته، وهذا لو بريمي اوبجيكتيف تاعنا باذن الله. وحنا شايفين بلي الجماهير مورانا، عندنا اداره اللي راهي واقفه. ان شاء الله احنا فانيكين رانا في شنو نقول لكم، ان شاء الله نكونوا في المستوى تاعنا. ان شاء الله تحققوا الشيء اللي راكم راسمينه مع الإدارة اتحاد عنابة. يعني كلمة للجمهور تاع الشلف، أو الكلمة خاصة إلى نقولوا للجمهور أفضل. لا، بطبيعة الحال الجمهور تاعنا جمهور شلف سي بيتي الاول. لما نقول باللي جماهير تاع شلف نشكرهم، كاين بزاف لي سيبورتير وين يسقسوا وين يتبعوا، خاصة لما يكون ابن المدينة. ونتمنى لهم ان شاء الله فانيكين الفريق تاعنا فريق جمعية شلف حظ اوفر في القسم الوطني الاول.